كلمه، خاصك انك في هذا الاختبار البسيكوتكني تعتمد على الذكاء وقوه الملاحظه وشوف السؤال مزيان. قرا السؤال كما تيقولوا، فهم السؤال هو نصف الجواب. اذا قرا السؤال مزيان وقوه الملاحظه ونحط جميع الاحتمالات قدامك، واخا تبان لك غريبه حطها قدامك. اذا على بركه الله غنبداو بالاكزومبل الاول او كما تلاحظوا النموذج الاول. اذا النموذج الاول كما تلاحظوا تيقول لك هنايا غتكمل تشوف هاد الارقام وهاد الحروف وغادي تكمل هاد علامه الاستفهام. اذا على سبيل الفهم كما تلاحظوا كاين هنايا 9 اوتر بارونتيز ان، كاين 26 اوتر بارونتيز في، كاين 13 اوتر بارونتيز تي، 5 اوتر بارونتيز علامه استفهام. اذا خاصنا نلقاو هذا الحرف هنايا. اذا الاحتمال الاول اللي غيمشي لاي واحد، وفي النظر ديالي غيمشي لاي واحد، هو يقول لك على سبيل المثال الترتيب ديال ان في ليزالفابي هو رقم 9، وترتيب ديال في هو 26، وترتيب ديال 13 ديال تي هو 13، وترتيب ديال بالنسبه لهذا الرقم اللي حنا هذا الحرف نقلبوا عليه غيكون هو الخامس. اذا غنتموا غادي ايطاب بار ايطاب. اذا جينا نحسبوا شنو هو الترتيب ديال 9 في الترتيب ديال 9 في ليزالفابي ديال ان في ليزالفابي. اذا اللي حسبنا ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا ال ام ان، اذا ماشيش هو الترتيب ديال 9، هو الترتيب ديالها هو 14. اذا ماشيش هو الترتيب، مش يعتمد على الترتيب. وقبل ما نكمل هذا ليكزومبل ضروري انكم تكونوا حافظين لي زالفابي في دماغكم، ومن الاحسن انك تكتبها في شي، من تبغي تدوز التكست تكتبها في شي ورقه، تكتب لي زالفابي تقادهم باش تمشي عليهم، باش ما يكونش عندك شي خلط. اذا غنشوفوا الاحتمال الثاني. اذا 9 ان شنو العلاقه بيناتهم؟ اذا 9 بالفرنسيه 9، اذا ان 26 بالفرنسيه هي 26، اذا في 13 بالفرنسيه 13 هي تي، اذا 5 بالفرنسيه هي 5 هي سي، اذا الحرف اللي غيكون هنايا هو سي. اذا مفهومه القضيه. ندوزو ليكزومبل الثاني، كومبلي لا سيري. غنكملوا هاد السيري اللي كاينه هنايا. كما تلاحظوا كاين 1 4 16 علامه استفهام 256. اذا الا تمينا درنا 4 1 زائد 4 هي 4، 4 زائد 4 هي 8. اذا ما كاينش علامه الجمع في هاد السيري. اذا غندير 1 في 4 4، 4 في 4 16، 16 في 4 64، 64 في 4 256. اذا هاد العلامه الاستفهام غيكون هو الرقم 64. فهمتوني؟ ندوزو ليكزومبل الثالث، كومبلي الطابلو نيميريك. اذا نكملوا الطابلو نيميريك كما تلاحظوا كاينين ارقام كاينين فيرتيكال وهوريزونتال. اذا كاين 5 6 3 2 4 9 10 7 كاين علامه استفهام هنا. اذا خاصنا نلقاو هذا الرقم. كما تلاحظوا الا جينا نجمعوا 5 و6 هي 11، نزيدوا 3 هي 14. اذا نتموا غادي لهاد القضيه. 2 و4 هي 6، زدنا على 9 هي 14. اذا 10 و7 17. اذا ما يكونش هنايا شي رقم حيت يفتنا الرقم 14. اذا غنديروا افقيا 5 زائد 2 هي 7، نزيدوا على 10 هي 17. 6 زائد 4 هي 10، نزيدوا على 7 هي 17. 3 زائد 9 هي 12، نزيدوها شحال باش تولي 17؟ على حسبوا 12 13 14 15 16 17. اذا غنزيدوها 5. اذا الرقم اللي غنلقاو هنايا هو الرقم 5، هو اللي غنديرو هنايا باش نكملوا 17، باش يكون لنا 5 زائد 2 زائد 10 17، 6 زائد 4 زائد 7 17، 3 زائد 9 زائد 5 هي 17. اذا مفهومين. اذا غندوزو ليكزومبل الرابع اللي هو كومبليت لا سيري. كما تلاحظوا هاد السيري خاصنا نكملوها. كاينه بي اف جي وعلامه استفهام.
اذا غادي نشوفوا حنايا كيفاش دزنا من بي لاف وكيفاش دزنا من الاف للجي باش نلقاو هذيك علامه الاستفهام. اذا ملي تنديروا نقولوا بي كما قلت لكم خاصكم تحافظوا لي زالفابي يكونوا في دماغكم ولا كتبوهم في شي ورقه. بي الا بغينا ندوزو اف خاصنا ندوزو على السي والدي والاو. اذا باش تعطينا اف اذا خاصنا ننقصوا 3 الحروف باش تعطينا اف. من الاف للجي غنديرو في اف جي اش اي جي. اذا 3 الحروف. اذا حرف هذه القضيه غادي معنا مزيانه. اذا جي اذا الحرف اللي غنديرو هنايا كاين كا نقصوها ال نقصوها ام نقصوها. اذا الحرف غيكون هنايا هو ان. اذا الحرف كما قلنا من بي الاف نقصو 3 الحروف، من الاف جي نقصو 3 الحروف، ومن الجي لان غنقصو 3 الحروف. اذا هذه القضيه مزيانه. غندوزو ليكزامبل الخامس. كما تلاحظوا بالنسبه لهنايا كاين جوج 3 5 8 علامه استفهام 21. اذا الا درنا جوج زائد 3 هي 5. اذا 5 زائد 3 هي 8 و8 زائد 3 هي 11. 11 زائد 3 هي 14. اذا ماشي شوال وقت 21. اذا نديرو عمليه اخرى. 5 نديرو جوج زائد 3 هي 5 وغنديرو 3 زائد 5 هي 8 و8 زائد 5 هي 13. 13 زائد 5 هي شحال؟ هي 13 14 15 16 17 18. اذا غتكون 18. اذا ماشي هو هذا الترتيب. اذا اش غنديرو؟ غنديرو جوج زائد 3 5. 5 زائد 3 8. 8 زائد 5 هي كما قلنا 13. 13 زائد 8 هي 21. اذا ديما غتزيد الحرف اللي قبل. على سبيل المثال جوج زائد 3 عطاتنا 5 وغنزيدو 5 زائد 3 8 و8 زائد 5 هي 13. 13 زائد 8 هي 21. اذا هذه هي العمليه الدقيقه. غندوزو للزومبل رقم 6. كما تلاحظوا كاينه بو نيس باري. خاصنا حنا نلقاو هاد العلامه الاستفهام من هاد المدن الفرنسيه على سبيل المثال بوردو ليل مارسيل رين. يقدروا يديروا لك مدن مغربيه يقدروا يديروا لك مراكش اسفي كازا. اذا على حساب حنا درنا لكم نموذج بالنسبه لهذا الامتحان بسيكوتكنيك باش تفهموا. بو شنو هو اللي تميز بو؟ كذلك نيس كذلك باري. الا جينا نشوفو غنلقاو ان بو فيها 3 الحروف، نيس فيها 4 الحروف، باري فيها 5 الحروف. اذا هاد العلامه الاستفهام غيكون شي مدينه فيها 6 الحروف. اذا بوردو شحال فيها؟ 8. ليل شحال فيها؟ 5. مارسيل شحال فيها؟ 9. رين فيها 6. اذا رين هي غتكون هنايا في هاد العلامه الاستفهام. غندوزو ليكزومبل رقم 7. كما تلاحظوا كاين 3 7 11 19. شنو العلاقه اللي تجمعهم بين هادو؟ الا درنا 3 زائد 4 غتكون 7. 7 زائد 4 11. اذا 11 زائد 4 15. 15 زائد 4 هي 19. اذا هنا غيكون الرقم 15 كما تلاحظوا. باش يوصلنا نزيدو 4 غيولي 19. غندوزو ليكزومبل رقم 8. كما تلاحظوا كاين شا 4 كاين سانج 5 شوفال 6 تليفون دايرين علامة استفهام. قلت لك غتحط جميع الاحتمالات في راسك. شا 4 اذا يمكن عندها 4 رجلين مزيان. سانج عنده
5 إذا 4 رجلين وهذاك الديل ديالو هو 5 مزيان. الشوفال 6 4 رجلين والديل 5 إذا هذا الاحتمال خاطئ. الشا كما تلاحظوا تتكون من 4 الحروف إذا مزيان. السانج 4 الحروف مزيان. الشوفال 6 الحروف مزيان. إذا إليفون عندك 8 الحروف إذا غيكون هنايا 8. ديما قلت لك حط جميع الاحتمالات في دماغك. غندوزو ليكزامبل 9 كما تلاحظوا كاين دي مخلط هذا كاين حروف وارقام. دي 1 اف 3 جي 0 كا 5 اذا خاصنا الحرف هذا ديال علامه الاستفهام. اذا كما قلنا دي شنو العلاقه باش نوصل لواحد؟ عندك دي او اف اذا هنايا بيناتهم حرف واحد بين دي و اف حرف واحد مزيان. اف جي اذا شحال بيناتهم؟ كاين اف جي اش اي جي اذا 3 الحروف باش وصلنا للجي. كاين جي 0 كا اذا بعد الجي كاينه كا اذا ما كاين بيناتهم حتى شي حرف اذا 0. اذا كا 5 اذا شنو هو؟ كنحسبو كا ال ام ان او اذا الحرف 5 نحسبو ام عفوا كا ال ام ان او بي كيلو هنا اذا غيجي كيلو هنا حيت غنحسبو هادو 5 الحروف غنحيدوهم باش نوصلو الرقم للحرف الخام اللي السادس هو اللي غيكون كيلو. غنجيو الاكزومبل رقم 10 كما تلاحظوا كاين 2 19 4 6 16 6 13 كاين هنايا علامة استفهام وعلامة استفهام وكاينة 10 وكاينة 7. إذا نجي نحسبو من 2 19 شحال 17 إذا ما تعطيناش 17. إذا في هاد ليكزومبل تعتمد على الذكاء بزاف. حلوا دماغكم مزيان معايا. إذا 2 الربعة 2 من 4 6 2 من 6 غنديرو هنا 8 في هاد العلامة الاستفهام الأولى. إذا باقي لنا العلامة الاستفهام الثانية كاين 19 16 13 اللي هذا الرقم كاين 7 إذا نقصو ب3 إذا هذا فيه الطرح والجمع. 19 قسنا من 3 16 16 قسنا من 3 13 13 غنقصو منها 3 هي 10 كما تلاحظوا 13 نقسم من 3 10 و10 نقسم من 3 هي 7 إذا غيكون الرقم 8 والرقم 10. إذا هادو هما ليكزومبل تيكونوا في الأسئلة بسيكوتير. غندوزو نماذج أخرى تيعطوكم بحال هاد النماذج. هنايا كاينين 6 ديال الاختيار. هنا كاينين اشكال كما تلاحظوا وكاينين 6 ديال الاختيارات وهادو هما الاجوبه ديال الاختيار. تيقول لك هنايا شنو هو هنا الرمز او النموذج اللي ما كاينش في هذا الجدول. كما تلاحظوا كاين مثلث مربع دائره مكعب منحرف اي جميع الاشكال. اذا شنو هو الشكل اللي ما كاينش عندنا هنايا؟ مثلث كاين مربع كاين دائره كاينه مكعب كاين شي منحرف كاين هاد الرمز تا هو لا بلاتي هاد الرمز ديال اف كاين اذا هادشي المنحرف هو اللي ما عندناش. اذا غنديرو الشكل او كما قلت لكم تعتمد هاد الاسئله البسيكوتيك على الذكاء وقوه الملاحظه. فهمتوني؟ اذا هاد الشكل هو اللي ما كاينش. غندوزو هنايا هاد ليكزومبل. كما تلاحظوا هاد ليكزومبل تيقول لك هنايا كاينين هنايا الساعه. تيقول لك هنايا شوف هنا هو اللي غادي نديرو هنايا من بعد هاد التوقيت. كما يكون الساعه والتوقيت ديالها كاين 6 7 ونص 9 10 ونص وكاين ا بي سي دي. اذا شنو هو الشكل اللي غنديرو هنايا من بعد 10 ونص؟ كما تلاحظوا 6 حتى 7 ساعه ونص من 7 ونص حتى 9 9 ونص من 9 حتى 10 ونص ساعه ونص. إذا غيكون هو دي 12.
اذا غندوزو ليكزومبل الثالث اللي من بعد. كما تلاحظوا هنا نفس الشكل، كاين هنا اشكال وتقول له خاص تلقى لنا هذا الشكل اللي غيكون هنايا، وداير لك هنا اختيارات. كما تلاحظوا في الشكل الاول كاين دائره وسطها مربع بالاسود، هنا كاين مربع بالاسود وسطو دائره بالابيض، وهنا كاين مربع بالابيض وسطو دائره بالاسود. اذا شنو هو الشكل اللي غيكون هنايا؟ اذا الشكل اللي غيكون هنايا كاين هنايا دائره بالاسود وسط مربع بالاسود بالابيض، كاين مربع بالاسود وسط دائره بالابيض، كاين مربع بالاسود وسط دائره بالابيض، وكاين مربع وسط دائره بالابيض. اذا الشكل اللي غيكون هنايا هو الشكل بي، مثلث وسط دائره بالاسود. العكس كما تلاحظوا هنايا كانت دائره بالابيض وفيها مربع بالاسود، ولا مربع بالاسود وسط دائره بالابيض. اذا مثلث بالابيض وسط دائره بالاسود غتولي هنايا مثلث بالاسود وسط دائره بالابيض. غندوزو هذا النموذج التالي. كما تلاحظوا تيقول لك هنايا تغوف لانتور، هنا غنلقاو الشكل اللي خارج على هاد الاشكال اللي ما مطابقش معاها، اللي ما غاديش معاها في السيستم. كما تلاحظوا كاين مربع وسطو دائره بالاسود، مربع وسطو دائره بالابيض ودائره بالاسود، كاين مربع وسطو مثلث ودائره بالاسود، كاين مربع وسطو مكعب بالابيض ودائره بالاسود، كاين مربع وسطو شي منحرف وسطو دائره بالاسود، كاين مربع وسطو هذا الشكل وسطو دائره بالاسود، كاين هذا الشكل وسطو وخارج الدائره ما داخلاش، كاين هنا مربع وهذا الشكل وسطو دائره بالاسود، وكاين هذا الشكل مربع وسطو دائره بالاسود. اذا شنو هو الشكل اللي خارج الدائره من وسط الشكل؟ اذا هو هذا الجي. اذا هادو هما كما قلنا لكم تيكونوا الاسئله ديال البسيكوتيرمي. غندوزو للنموذج الثاني، واخا طولت عليكم في هذا الفيديو باش تفهموا مزيان. هاد ليكزومبل تيقول لك اختار ليكزومبل من بين ليكزومبل ديال من بين هاد الاختيار ديال ا بي سي دي او اف. اذا كما تلاحظوا هنا مستطيل معكوس بحال الزائد، كاين مثلث، كاين هذا المثلث عفوا مربع، وكاين هذا المربع اللي وسطو هذه العلامه ديال الزائد، كاين مربع وعلامه في ومربع وسطو علامه في، كاين دائره مربع وسطو دائره، وكاين مربع، وكاين هذا النموذج. اذا شنو هو النموذج غيكون هنا؟ اذا طور في راسك هنا شدينا هذا علامه الزائد دخلناها وسط المربع عطاتنا هذا الشكل، شدينا هاد علامة في دخلناها وسط المربع عطاتنا هذا الشكل، شدينا الدائرة دخلناها وسط المربع عطاتنا هذا الشكل. إذا غنشدو مربع وندخلو وسطو هذا عطينا هو الشكل دي. إذا هذا فهمتو. إذا كما تلاحظوا في هذا ليكزومبل الأخير باش ما نطولش عليكم، وراه كاين بزاف ديال النماذج، ما عليكم غير تبحثوا في هذا الشيء ديال الأسئلة البسيكوتيرمي وتلقاو بزاف ديال النماذج ديال هذه الأسئلة. كما تلاحظوا كاينين هنا أشكال، وتقول لنا اختار لنا الشكل اللي غادي يجمع هاد الاشكال كاملين. شنو هو الشكل اللي غيجمعهم؟ واش ا ولا بي ولا سي؟ كما تلاحظوا هاد الشكل هنايا مثلث بالاسود، هنا كاين مثلث ابيض مثلث اسود. اذا تحاول تشوف فين كاين المثلث الاسود فين بلاصه. اذا هنايا في هذا الشكل الاول كاين هنا مزيان، ولكن هنايا كاين اسود كذلك. اذا بي غادي اليميني. بالنسبه لا ما كاينش مثلث اسود هنايا، اذا هنا كاين ابيض، اذا غنإليميني هذا الشكل. بالنسبه للشكل سي كاين مثلث بالاسود هو هذا، كاين مثلث بالابيض هو هذا، كاين مثلث بالابيض هنايا، المثلث الاسود ها هو هنايا، مثلث بالاسود ها هو هنا. اذا الشكل هو الشكل سي. اذا هذا هما النماذج ديال الاسئله بسيكوتيرمي.